السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا شباب؟ في هذا الفيديو إن شاء الله راح أبين الطريقة اللي أنا استخدمتها في تمديد وتوصيل وتركيب الفيوز بوكس. فالمعذرة يا شباب أولا إن الفيديو راح يكون طويل وايد، فأنا راح أقسمه وتقدر أنت تروح المقطع اللي تبيه عن طريق الديسكربشن تحت خانة الوصف. طق الوقت اللي تبيه إن شاء الله وراح يبين لك وين تبيه. مثل ما أنا قاعد أشرح يعني، فأنا مستخدم هذا القطع الحديد أو الستيل، ماخذها من لوازم العائلة حتى تكون هي قاعدة للفيوز بوكس. وراح أوصل من البطارية الرئيسية إليه، وراح يكون بينه وبين البطارية الرئيسية الحامي هو سيركت بريكر. استخدمت سيركت بريكر بدال الفيوز. بعد ما حددنا الأماكن اللي نحتاج نقضها، 1 2، لازم أوسع هذه لأن هذا البرغي ما راح يدش، أحتاج أوسع. راح أخذ لي فريشة على كبر هذا وأقض. بسم الله. شي أوسع هذه. الحمد لله قضيتهم 1 و2، بس هذا طلع ستيل معالج، حتى بالغطيس ما يلزق عليه يعني، فصعب تقضه. فهذه لو تشوفون الحين، لحظة، يعني مو مختربة الريشة يعني على بس قضتين. اختربت، فشريت لي واحدة جديدة. يحتاج أقص هني حتى يضبط المقاس، مو مبين بس أنا حاط علامة. الحمد لله عقب ما قصينا هني، هذا المكان كان مغطي على فلتر الشوتة مالت الماكينة، فقصيته، اضطريت اني اقصه. وهني هم قصيته، كان هم في شغلة ثانية باكلة بطريقة، وسويت الفتحات هذه. طبعا انا هذا ستيل مثل ما قلت ستيل مقوى، فاصب قضة، حتى الخشب هني احترق شوي بعد من كثر الحرارة. المهم الحين بس ناقص نخط نحدد الأماكن اللي بنحط فيها القضوض حق الفيوز بوكس والسيركت بريكر. طبعا الفيوز بوكس والسيركت بريكر هذول هم، أنا طلبت من أمازون، بس هم تقدر تحصل نفسهم في الصبيح ولا البوم مارين. هم راح أحط الرابط حق هذول حق الأمازون. هذا هو فيوز بوكس، وفي أنواع حق فيوز بوكس، في بعضهم مع ليت، أساس إذا فيوز طفى يشب ليت. اما هذا ما في ليت، ما يحتاج يعني، أنا اشوف انه ما يحتاج. وهذا هم فيه شنو الحلو فيه، انه في بوزيتيف بسبار طبعا، واللي هو في مكان الفيوزات، والنيجاتيف بسبار. بعضهم لا بس هي بوزيتيف، النيجاتيف بسبار تشتري واحد بروحه، فانا خذيته مع بعض. وهني مثل ما انتم شايفين هذا علامة الناقص هني حق النيجاتيف، وهني راح نوصل عليه بوزيتيف. وهذا السيركت بريكر 120 امبير، لان هذا الفيوز بوكس يتحمل 100 امبير، فأنا حطيت 120 أمبير زيادة عنه بشوي، حتى إذا صار زيادة عليه اللود راح يفصل. بس وهني مثل ما انتم شايفين، أو ما يبين يمكن حتى، الله أشوف زوم. ما شايفين هني لاين وهني لود. اللاين يجي من البطارية لهالترمينال هذا، بعدين يطلع من هني حق من اللود هذا يروح للفيوز بوكس. راح احط لكم صورة توضيحية.
يعني هي سيركت بسيط من البوزيتيف تيرمينال الموجب او الحار من البطارية راح يجي لللود، او قصدي عفوا من البوزيتيف تيرمينال راح يجي لللاين حق السيركت بريكر، بعدين من اللود السيركت بريكر الى البوزيتيف تبع الفيوز بوكس. راح يكون اماكنهم هني، هذا واحد راح احطه هني، والثاني إذا هني لاين لود اوكي راح احطه هني هالشكل. بس لما انا سويت يعني خذيت القطع الغلط، اوكي السيركت بريكر كعمل راح يكون ماكو مشكلة، بس المشكلة هني ان هذه الطريقة حق الطراريد المفروض تكون في فتحة يدخلها هني وثبتها برغي يعني وبس. اما انا كان المفروض اخذ طريقة ثانية، الحين راح احط لكم صورتها. فلاني خذيت هذا الحين وخلاص بعد ما اقدر اخذ غيره، راح اسوي له فتحة هني على هالحجم هذه. راح استخدم حق الفتحة هذه هذا الدرل، ويعني كلش برخيص كلش 53 ملي بالضبط جاي عليه. وبعد ما اختربت هذه الريشة اللي قضيت فيها القضين هذول، يعني حتى مكان اني محروق بالخشب، اضطريت اخذ هذا من شركة بالنصف، شركة معروفة هذه ألبن، وأمان شوي غالي يعني ستها ب6 دنانير وربع، كنا كامل 6 دنانير ونص. ف بس ان شاء الله يكون قوي. هذا هاردست اتش اس اس، يعني هارد ستيل، هذا هاي سبيد ستيل كوبالت هم قوي، يعني يكون في نسبة كوبالت بالحديدة نفسها. وحاطين هني قض كل شيء، يعني ألمنيوم كبر حديد، ان شاء الله ينفع. ونسيت يكون شغلة، ان على كل مع هالست هذا على كل مقاس، مثلا 2 3 و4 تروح ورا، راح تزوم لحظة. اوكي، على كل مقاس حاطين لي انا قاعد استخدم 4 ملي. ايش كثر السرعة يحتاج مثلا 1000 RPM، فتحط ولا الدرل هذا اصلا محدد 1300، يعني هذا راح تكون دقيق اكثر مع الدرل بلس او ماكينة الدرل يعني. ايه فرق ما شاء الله، على طول قص عكس الاولية يلا كل شي بسرعة. الحين راح استخدم هذه، بحط فيها فتحاني. هذا قطعي معاه اسفنج اساس اعبيها، احط عليها ماي ويبرد عليها، لان هذا بسرعة يحتر. ايه واخيرا بين اخيرا هذه القطعة كانت هني، الحين بس بصنفرها. انا اعمل مكان حتى لا يخرب البلاستيك مال السيركت بريكر. و كذي راح يكون الشكل على جنب الايسر في السيارة.
بس اللي ناقصنا الحين شنو؟ إن أقص هذول الزايدين، راح أقصهم بالنص تقريبا، يعني هذا وايد طويل، خاف يحوش شي ولا يعني شكله مو حلو بعد. فراح أقصهم، إني راح أقص وإني راح أقص لأنه راح يحوش السنوركل، لازم أقص خصوصا هذا، وراح أقص عيني بعد. من قوة الستيل هذا قام الدرل قام ياكل من شو اسمه من الريشة، يعني هذا شوية مو مشكلة. أما هذا الريشة العودة صار فيها انوكلت عدل الصوب، حتى هذا يعني قام يطلع كذي. ف ما ادري هو عيب من الريشة ولا شنو بالضبط. الحين راح اخشم المسة في الصفرة هذي على اساس الصبغ يمسك عدل. خلصت صبغة، صار شي الاسود مطفي. الحين بحط الجانب هذا اللي هو راح يكون متصل على جانب السيارة، راح احط عليه سيليكون اساس بس يكون مثل طبقة عازل او طبقة مطاطية حتى لا يزلق السيارة. الحمد لله خلصتها ونشف الحين. فلو تشوفون صار مثل طبقة مطاط يعني، بس هذا اللي بغيته حتى لا يحك بالسيارة يخرب الصبغ ولا يصير بين صدى. فبهالشكل. وشلت حافظت على الأماكن اللي بيحط فيها البراغي إنه ما يكون فيها سيليكون حتى لا يأذيني وأنا أحطه. الحين عندي هالواير 4 جيج، خذيته من الصبيح عفوا، مال الطراريد. يعني هو غالي صراحة، يعني خذ 8 أمتار تقريبا 21 دينار، وايد غالي، بس هذا أحسن شي موجود. فراح أخذ هذا، سامحوني بس مرتب أغراضي. هذا راح أدش هني. شلون راح أثبته؟ أول شي راح أقص على الطرف هذا بس بحيث إن هذا يدش، بعدين راح أخليه داخل وأضغط عليه الفايس هذا أو الملزمة، وبعد ما أضغط عليه هذا راح أطقه بالبنش هذا سوى فيه، وهم راح أحرره وأسوي له لحيم بهذا رصاص. ونقطة مهمة شباب، ان تختار الجيج على حسب الجهاز اللي تستخدمه. يعني مثلا هذا حده 100 امبير زين، وهذا يعني يوصل ل 120 بعدين يفصل اللي هو البريكر. فراح احط لكم جدول حق كل متر وش كثر تحتاج جيج، حق كل متر حق كم امبير، على حسب المتر والامبير ايش كثر راح تختار الواير، على اي حجم تختار الواير. كثر ما تقدر حاول انه ما تقص اي شعرة من هذولا. هذا الشكل طيب. والحين هم راح احط عليه شو اسمه احطه بالبانش، وهم احط عليه الحديد او الرصاص.
معلومة، إذا بتقص الواير من غير ما تقص أي شعرة فيه لا تستخدم هذا. هذا لا يقص، خصوصا إن هذا يعني الواير أكبر من حجم هذا. فأحسن شي تسوي قصه بكتر، وايد أحسن، وايد. ومعلومة ثانية، إن إذا شاري الواير وصار لك فترة، الأحسن تقصه أول، بعدين مثلا تقصه هني بعدين تستخدمه، لأن إذا صار على الواير فترة راح يتأكسد. شوف صار أسود، المفروض يكون لون رصاصي، فالصوبة صاير أسود. فالأحسن تقصه بعدين تستخدمه حتى يكون كونكشن أقوى. عقب ما خلصت الوايرات الحين أسوي لها الحين. الحين عقب ما خلصت من اللحيم هم تركيب القواعد، راح احط عليه تيب. الاحسن هو هيت شرينك، لكن انا ما عندي هيت شرينك والدنيا حظر الحين فماكو فايدة. راح احط تيب، اذا والله سهلها بعدين مداني احط هيت شرينك احطه. ركبت البريكر ومكان البوزيتيف حقه مع البريكر، وركبت النيجاتيف على فيوز، وكل شي تمام. جاي بركب البوزيتيف صوب اللاين حق البريكر. قلبي شوفوا، حطيته هني وقعدت ألت بهذي بعد وايد قوية يعني. زين، وإذا بالصامولة تطلع، عبالي الصامولة طلعت، بس لا، طلعت البرغة كبرى. ايش اللعب ارجع، لأن هذا النحاس، هذا حديد كان يتحمل. لازم اطلب واحد جديد. راح اطلب، يعني راح اتأخر المشروع بعد اسبوعين يمكن. يلا المرة ثانية تأكدوا حتى شغلات كهربائية، إذا نحاس ولا شي لا تلته حيل، استفيد من أغراض غيرك وأنا هو الغير. ما أدري والله، ضاق خلق الصراحة. تعال سوي مرة ثانية الحين. يلا، كل طلاق تعلومة، ويعطيكم العافية. نوافيكم بعد ما يخلص أو بعد ما توصل قطعة جديدة من هذا. وبعد مرور شهرين تقريبا من الحادثة الأخيرة، أخيرا خلصت الفيوز بلوك أو سيستم فيوزات، فيوز بوكس. ما صورت الطريقة الأخيرة أو شنو سويت تغييرات، لأن صراحة كنت مستعجل وإذا بصور راح أطول، فالمعذرة. لكن بشكل بسيط شنو سويت، نفس ما كنت مسوي، نفس مكان التوصيل تقريبا، لكن الاختلاف اللي صار هذا هني، هذا الفيوز بلوك. حاليا أنا مو مصور شي، لا قصدي مو حاط شي، لا اكسسوارات. كان المفروض احط البريكر هني مثل ما صار اخر مرة، لكن فكرت فيها ان اذا حطيته هني كل هذا الواير او هالتمديدة هذه للبطارية راح يكون مو محمي، فخطر الوضع. ما شلون ما انتبهت عليها من اول، فكنسلت الفكرة، يعني تعبت نفسي على الفاضي، يعني مسويت لها الحفرة هذه او الفتحة هذه، فخليت البريكر هناك بهذا الشكل. طبعا من هني هذا النيجاتيف تيرمينال
بعدين بوزيتيف من هني طالع هني موصل ل هذا السويتش. هني خليت البريكر، حطيته على قواعد هني مع حدايد مثل ما انتم شايفين هني. مشكلة الشمس ما بين عندي انا، مثل ما انتم شايفين هني. حطيته على القواعد هذه الحديدتين هذول وحطيت البريكر هني. هو الحين شغال جي فصل في فشبه. فمن هني من البريكر عفوا من البطارية مع بين البريكر طبعا الأحمر بس، الأسود يمه. زين حطيت عازل حتى لا يصير شورت. زين وبعدين ماشي من هني على مخضفيات الوكالة الفيوز بلوك. هذا الشغلة غيرتها مكان البريكر. والشغلة الثانية ان كنت حاط انا تيب ما كان عندي هيت شرينك، فنظرت على ما يلي هيت شرينك على ما حصلت هيت شرينك وبعدين ركبته. هيت شرينك افضل يعني من التيب وايد. طبعا هذول العوازل ضرورية حتى لا يحتك بشي ثاني بالسيارة. الحين نجرب شلون يشتغل البريكر، هل يشتغل ولا ما يشتغل. مثل ما نشوف هني هذه قراءة البطارية نفسها 12.58، وهذه قراءة الفيوز بلوك والسيركت بريكر شغال، وهذه القراءة بعد ما انفصل السيركت بريكر 0 ماكو فولت. وهذه هي الضحية السيركت بريكر الأول واحد بعد ما خربته. لكن في شغلة نسيت أنوه عليها، أن الأول اللي كان 120 أمبير لما اشتريت الثاني خليته 100 أمبير حتى يعني يكون سيفتي أكثر. فللعلم ان انا لتيت السيركت بريكر هم لتيت الفيوز بلوك نفس القوة، لكن الفيوز بلوك نجا الحمد لله. وهذا الفرق بين 120 امبير 100 امبير، اثنيناتهم نفس المواصفات، لكن اللي يفصل على 100 امبير واحد يفصل 100 امبير وواحد يفصل على 120 امبير. والخطأ اللي انا سويته في لت ان انا ما انتبهت ان في بالخلف حاطين المواصفات. فمثلا المواصفات هذه يتحمل لدرجة 85 سليزي، وايضا حاطين القوة المعينة في تسكير او لت البرغي لت التيرمينال، وحاطين 75 هني 75 انش بير باوند. فانا طبعا طفت بوايد. وهذه مواصفات الفيوز بلوك، اذا تحب تعرف عنها اكثر وقف الفيديو واقرا المواصفات العدل. فهذه نهاية الفيديو يا شباب، وان شاء الله تكونوا استفدتوا، وانا ان شاء الله استفيد هم من تعليقاتكم. فالنصيحة ان اذا سويت شي دائما اقرا عدل خصوصا مواصفاته ولا تستعجل. وشكرا جزيلا، واعتذر معذرة الشديد على الإطالة، حاولت أقسم الفيديو لكن ما قدرت. وشكرا جزيلا للمشاهدة.